ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم في قناه ام الايتام التطويه. نتمنىكم البنات تدعموني بلي لايك وجيم ولي كومونتيرات زوينه وتبارطاجيو القناه ديالي مع اصحاب والحباب. والله يجازيكم بالخير والله يفتح عليكم ببال الخير عليا وعلى الجميع ان شاء الله. جيت البنات نهضر لكم على زيوت انابيلا وما ادراك ما زيوت انابيلا ومن لا يعرفها تبارك الله ما شاء الله. شوفوا غير الكوليكسيون ديال الزيوت البنات، ما شاء الله الديكور ديالها منورين ما شاء الله، وزيوتها راهم طبيعيين 100%. كل نهار البنات غنجي نهضر لكم على زيت من هاد الزيوت تبارك الله ما شاء الله. ولكن اليوم ان شاء الله جيت نهضر لكم على مجموعه ديال الزيوت ديال البرد بالنسبه للناس اللي كيضربهم البرد. انا عندي ولدي فيه الحساسيه وفيه عنده المناعه قليله. شحال من مره هذه باش مرض ليا في هذا البرد. الناس كيمرضوا مره جوج، هو راه الحمد لله والشكر لله شي 7 المرات وكثر هذه باش كيمرض وكيتخنق. عنده الرواح خايبه، عنده البرد الا ضربوا البرد كيجي ليه مع السخانه وكيخلع نيت. الى يلاه بدا البرد البنات كناخدو زيت الكافور. زيت الكافور روعه يا البنات، راه ماشي غير البرد بوحدو، راه تصلح الحساسيه ديال الصدر، تتصلح الجيوب الانفيه وسيلان الانف والبرد. اذا كاين الروح في بنادم كيحكها كيحكها الحلقم وكيديرها الانف، كيخشيها في الانف، كيدير شويه بصبعو كيخشيها في الانف. وبالنسبه للجبهه كيحكها للجبهه وكيحكها لتحت اللين. راه رائعه رائعه يا البنات. راه الى يلاه بدا البرد في الانسان راه ما كتخليه سبحان الله. شي حاجه واعره واعره. زيوت انابيلا راه ما شاء الله غنيه عن التعريف، راه زعما ماشي غير جيت نشكرها، راه شاكره راسها تبارك الله ما شاء الله. وعندنا هنايا زيت الخزامه. كل نهار غادي نهضر لكم. المهم دابا غادي ندير واحد الخلطه كنديرها انايا للولد عندي كيتخنق نيت. عندي زيت الخزامه وعندي زيت الكاليبتوس وعندي زيت فليو وعندي زيت الكرافسه البنات. زيت الكرافس راه كل زيت هنايا راه عندها عده استعمالات وعندها مزايا كثيره ان شاء الله. غنهضر لكم ان شاء الله كل زيت غنعطيكم لاش كتصلح. غير انا دابا يا البنات بغيت ندير لكم واحد الخلطه كنديرها انايا. البرد سبحان الله العظيم الا مشى بنادم حتى يتخنق نيت ما يقدش يتنفس راه سبحان الله راه دقه بطله. راه كندير انايا راس معلقه ديال سكنجبير، كندير شويه من زيت فليو. هانتوما زيت فليو الرائحه ديالها واعره كتصلح للراس، الم ديال الراس والمفاصل. المهم عندها عده استعمالات. وعندي هنايا زيت الكرافس. زيت الكرافس البنات هانتوما كندير غير قطرات بحال هكا تشوفوا. عندي الزيت ديال الكاليبتوس. زيت الكاليبتوس راه معجزه صراحه. زيوت كاع انابيلا بالكامل راه معجزه صراحه الله. الله يخلي لنا مدام فوزيه التربويه على هذه المنتوجات الرائعه الرائعه صراحه اللي ما كتخيبناش وما كتحاشمناش مع الناس مع الكليان ديالنا. وصراحه الله العظيم الى الحمد لله والشكر ونحلف البنات لانهم كيستاهلوا تحلفي عليهم. راه زيوت توب صراحه. كندير قطرات من زيت الكاليبتوس. هانتوما البنات نحاول نسد القرعه ما تخواش ليا. كنز عندي انا هاد الزيوت راهم كان عندي في الدار ما كيخطاونيش. قرعه الا كملات راه كنجيب واحده اخرى. ما نستغناش عليهم، ما نقدش نستغنى عليهم. هذه زيت الخزامه. زيت الخزامه حتى هي راه عديده الاستعمال. قلت لكم غنهضر لكم عليهم ان شاء الله بحول الله. دابا ان شاء الله غير جيت نقول لكم على هاد الخلطه السحريه اللي كترجع الرواح في البلاصه. بنادم الا تخنق راه سبحان الله ديك الليله غيبقى الروح ما يبقاش فيها الروح ما يبقاش. هانتوما هنايا شديت جميع الزيوت اللي قلت لكم. زيت الخزامه، زيت الكافور، وزيت الكاليبتوس، وزيت فليو، والزيت ديال الكرفس، ودرت معاهم شويه سكنجبير. نخلطهم بحال هكا البنات اللي شفتوهم. راه حتى حيت انا ما عنديش الزيت ديال اللي عندها اللي جابت اللي عندها الزيت ديال
سكنجبير ديال انابيلا، ماشي اي زيت ولا اي زيوت. فهاد الزيوت اللي كندوي لكم عليهم من العشاب ولا من الفارماسي فارماسي ولا شي بلاصه تقولوا لي راه زوينين البرد. انا كنهضر على الزيوت ديال انابيلا بالاخص البنات. زيوت انابيلا راه غنيه عن التعريف، وتبارك الله ما شاء الله فيها مزايا كثيره ونافعه في كل بلاصه. راه عندها صراحه منافع كثيره، واي حاجه كضر الانسان راه عندها الدواء ديال عنده دواء في انابيلا، والدواء عند الله عز وجل. ولكن زيوت انابيلا راه مخيرين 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 البنات، وعندي شواهد كثيره عليهم، وخاصه هاد الزيوت زيت كاليبتوس اللي باغيس واعره واعره. كنخلطوا بحال هكا البنات، وكنديروا كدلك بحال دابا الدري صغير كدلك ليه صدرو ولا كبير ولا كيف اللي غيكون. كنشدوه ندلكو ليه صدرو مزيان حتى يسخن، ونشدو ندلكو ليه بين ضلوع، المهم الظهر ديالو من اللور مزيان حتى يسخن. وكنحك انا العنق ديالو مزيان لولدي. انا كنهضر لكم على ولدي. وتحت الودين ديالو، ونشد زيت الكافور عفوا، ونديرها ليه المناخر، وكندير قطرات في مناخرو. كنحك ليه شويه الجبهه ديالو، حيت ما غاديش ندير ليه هذه اللي مخلطه بسكنجبير حيت حاره. كندير ليه هذه ديال الكافور ونغطيه مزيان، والحمد لله كيلقى واحد الراحه تامه تامه. ولفوهم ليا وليداتي كيضربهم البرد هكا كيقولوا لي ماما زيوت انابيلا، بغينا الزيوت ديال انابيلا. فينا هي زيت الكافور. زيت الكافور انا كاع ولات عندي شي حاجه اللي هي، وكيدخلوا عندي الناس دابا مثلا شي واحد كيقول فيا الشقيقه فيا الراس فيا هكا فيا هكا، كنقول ليه ها هو الدواء ديالي. وقسما البنات الا كنحكها لبنادم بحال دابا الراس ولا شقيقه ولا شي حاجه ضاره بنادم هكا، كنعطيه زيت الفلايو، زيت فلايو اولا زيت كرفس، كنحكها ليه في البلاصه سبحان الله العظيم كيقول لك تعافيت الحمد لله والشكر لله. الله يخلي لنا مدام فوزيه الطرباوي في راسنا، والله يعلي مقامها ويعلي لنا شريكتنا الفوق الفوق ان شاء الله، تنفوق ونشوفها في العالميه ان شاء الله في اعلى المراتب يا رب. ونتمنىكم ان شاء الله البنات الى عجبكم هذا الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم والكومنتات ديالكم الزوينه والبارطاج مع الصحاب والحباب. ونتمنى ان شاء الله نوصل ان شاء الله بالدعم ديالكم والدعوات ديالكم البنات. الله يسر لكم ويسر الجميع ان شاء الله. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.